بلال، اجي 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 اخاي بلال، قرب اجي تسمع الصوت اخاي. مزيان، الصحة مزيانة. أنا وياك كان عندي واحد المسابقة على 200 درهم، جاوبتيني جوج الأسئلة بالصحة والراحة. شنو أطول سورة في القرآن؟ سورة البقرة. وأكثر سورة في القرآن؟ لا أعطيناك الكوثر. سورة الكوثر. هاك بصحته 200 درهم. شبرا هيدا، شبرا بهاد اليد هدايا، بصحتك وراحتك. الأخ بلال، كما كتعرفوا الأخ بلال، الأخ بلال مزوج وعنده بنيته، كوبري عنده الإعاقة في يدو، هانتوما كتشوفوه، وهو ما كيسعاش، باش تعرفوا هو خدام هنايا في كيعسس هنايا على الطوموبيلات، يكتب الله. خاي بلال، انا هذا ممكن تدوز معايا، ماشي مشكل، خصني تقول النمرة ديالك للناس لعل وعسى شي واحد يتواصل معاك ويتعاون معاك. قول لي النمرة ديالك. 06 06 74 74 02 02 17 17 97 97. عاود النمرة ديالك، قرب. 06 زيد 74 زيد 02 17 97. هذه هي النمرة ديالو الاخوان، اللي بغى يتعاون مع خاي بلال يتعاون معاه، راه يستاهل. كوبري راه ما قدرش يخدم، هانتوما كتشوفوا اليد ديالو، كلشي على العينين ديالكم. حنا بدينا هذا المحتوى كنعاونوا فيه الدراوش، وخاي بلال كنتمناو التيسير وكنتمناو شي واحد، انا ودا صرد لي شي واحد شي حاجة غنجيبها لك اخاي بلال. السلام عليكم، صحة وراحة.